Ici assemblée, secteur civilisé, قضية قامتي والله ماكم فهمي، كردش نارا ومصمور في كل كلمة نصور، طرابلسي مرفوع في راشقي منهور. هربا يا تيفوزي، هربا يا تيفوزي، بارينا قولي موسى والوتاني، موسى والوتاني، كورة في الفيلي، باب جديد سينا حمرا وبيضا زهينا، شعلوا الألفي كل ولد العاصمة واعي، ولد العاصمة جارح، نجري طاير. Ici assemblée, secteur civilisé, قضية قامتي والله ماكم فهمي، كردش نارا ومصمور في كل مكان منصور، طرابلسي مرفوع في راشقي منهور. هربا يا تيفوزي، هربا يا تيفوزي، بارينا قولي موسى والورداني، موسى والورداني، كورة في الفيلي، باب جديد سينا حمرا وبيضا زهينا، شعلوا الألفي كل ولد العاصمة واعي، ولد العاصمة جارح، نجري طاير. Tirs au but في ال finale نتاع coupe de la CAF ما تتسماش défaite كبيرة ياسر، ما هزيناش coupe ولكن ربحنا شوية حوايج. الحسرة كوننا ما هزيناش ال coupe، mais معناتها le plus important عندنا وليدات باهيين des jeunes، معناتها لاول مرة يشاركوا في كاس افريقيا، لاول مرة يوصلوا للنهائي، لاول مرة زاد يخسروا par penalty، معناتها la tête معناتها haute. هذه الا مرحلة، فما رابح وفما خاسر، كنا ماذا بينا معناتها نتوجوا بالكاس الباهي، لكن عده عوامل قلت لك ما خدمتناش. الحمد لله باش نحافظوا على الفريق هذا، نحاولوا باش نحسنوه ان شاء الله يا ربي في المسابقات الجاية ان شاء الله معناتها نهزوا ال coupe، معناتها c'est pas la fin du monde تو. عدة عوامل منها بيلانتي في الدقيقة الثانية واضحة وضوح الشمس معناها. هذه غادي من وضوح الشمس معناتها، الله غالب والله ما نعرفش، الله يهلك ولاد الحرام معناتها، حكم معناتها كيما الحكم هذايا معناتها لعب معناتها sens unique، معناتها ما عطاناش حتى اشتر حقنا مش حقنا. هذه معناتها اخويا حاجات discuter زاد في l'Afrique اخويا، تمشي تلعب وتقدم مقابله طيبة ومن بعد ما ترسلش، الله غالب وكاو tout simplement. معز مسالي رئيس فرع كرة القدم، مرحبا بك. بك يا عايش. سي معز، توا pratiquement 24 heures ولا تعديت على الماتش اللي صار، كيفاش on peut tourner la page positivement توا؟ Bien sûr, il faut tourner la page. C'est une équipe jeune, c'est une première expérience pour nos joueurs. Finale قوية، شفت 40 000 45 000 spectateurs. كل واحد من جهته il a fait le maximum, ils n'ont pas pu réussir. Bon، مش باش نحكيو في الغلطات، الناس كلها عملت الغلطات. Et en plus, le plus important, l'équipe توا elle doit oublier tout et reprendre le championnat comme d'habitude. En principe, je نقول لك ان شاء الله لاباس. سي معز، apparemment في الميركاتو هذايا الهيئة يلزمها تعمل effort، apparemment قلته لازمها تعمل effort au niveau des recrutements كيما تعمل في الصيف وخير شوية، خاطر certainement فما des joueurs اللي ما نعرفش، راي شخصي سوبوك وقيت باش يخرجوا، ويلزم الدم الجديد اللي تبدا يتعطى يلزمو يتزاد باش pour augmenter nos chances معناها. كلامك صحيح، il faut vraiment du sang, de nouveau sang، معناها دم جديد في الفريق، لازم surtout les trois compartiments, trois nouveaux joueurs. خاطر احنا il nous faut des joueurs de qualité و un régisseur، un meneur d'hommes. ما عندناش un meneur d'hommes ملي مشاو وسام يحيى، ما عادش عندنا vraiment réellement un bon joueur. نفطي، on va voir qu'est-ce qu'il va donner. Ça m'étonne كان ينجم يعطي à son âge و manque de compétition، mais بقدرة ربي في الشهر هذايا on va faire trois recrutements très importants. En principe les recrutements يبدا متخطط لهم من قبل، معناها certainement عندكم في عندنا افكار، mais حبينا نستناو بعد ال Coupe d'Afrique. On a cru qu'on va réaliser la chance باش نربحوا Coupe d'Afrique، on n'a pas eu. Mais l'objectif موجود، on va les négocier à partir de la semaine prochaine. بالنسبة لل renouvellement تاع ال contrat، surtout الكسيس، surtout. الكسيس باش نقعدوا معاه الجمعة هذه، على خاطر قبل Coupe d'Afrique on peut rien faire، tout le monde était concentré على ال Coupe d'Afrique. كل واحد يقول لك بعد ال Coupe d'Afrique، même le joueur n'était pas prêt. ان شاء الله الجمعة هذه نقعدوا معاه، surtout الكسيس. Justement، surtout الكسيس، خاطر الكلام ما يخرج في الجرايد يقول ما عادش عينه يكمل. Est-ce que معناها juste حبيت نسال على الحكاية هذه، est-ce que شاد صحيح ولا فما؟ والله ما فماش joueur يقول لك ما عادش عينه، ما عادش عنده l'envie باش continuer مع ال Club Africain، باش يولي هو اكبر من النادي الافريقي. النادي الافريقي اكبر من كل لاعب. كان ما يحبش ليش هو عمره ما قال الكلام هذا. ديما حكينا قبل و il était compréhensif. بعد Coupe d'Afrique on va négocier ال contrat نتاعو. بشير من شمس فام، مرحبا بك. عايشك شويه. تو احنا من غدوه بعد الماتش وفا وال titre مشى على روحه، كيفاش عشت ال voyage وكيفاش تشوف ال crise هذه entre guillemets، كيفاش باش تتعدى على ال club؟ Voyage الحقيقة الاجواء تعدت حلوه، ambiance حلوه، بغض النظر على اللي قام به فوزي البنزرتي entre parenthèses، انه منع الصحفيين من القيام بمهمتهم وخدمتهم، انهم جايين لهنا باش يغطيوا الحدث هذايا، باش يعايشوا جمهور النادي الافريقي في تونس الحدث هذايا. مش تويك يعني التنقد هذايا بعد ما خسرنا ال coupe هذايا، مش هذا، لكن هذه من بين الاجواء، من بين الحاجات اللي صارت في الرحلة هذايا، ال crise هذه بتاع انت تحكي surtout على نهار قبل الماتش اللي قال ما فماش des interviews. في الحصة التدريبية وقت اللي قال ما فماش interview، هذا ربما الشيء اللي خلى، اللي عيش الملاعبيه على اعصابهم، اللي خلى الملاعبيه يركزوا على المباراة اكثر من اللازم، concentration اكثر من اللازم، لانه تشوف انت المغرب الفاسي كيفاش عمل حصة التمارين نتاعو وسط جمهوره، وسط الناس الكل، من غير حتى ضغط، من غير حتى شيء، ناس تلعب، ناس تفدلك، في حين انه نحسوا ملاعبيه النادي الافريقي crispés على اعصابهم، معناتها الضغط ما يزيدش، الضغط نتاع المباراة نتاع النتيجة يزيد الضغط نتاع الاطار الفني بين قوسين بين ظفرين، اللي ما كانش يعني تحضير ذهني في مستوى الحدث هذا، في مستوى نهائي كاس الكاف، خاصة النادي الافريقي متفوق 1-0 في l'aller. معناها تحب تقول لي pratiquement، وانت متبع اكثر مني انا، تحب تقول لي نفس الغلطة اللي عملها فوزي مع في ال Champions League عمناول في التحضير النفساني؟ تقريبا نفس الغلطه، والحاجة ربما اللي نعيب على فوزي البنزرتي كما قلت لك، مش نرجع ونقول تويكا خاطر خسرنا ال coupe مش واحد باش ينقد، لا مش هذا، لان فوزي البنزرتي يلعب بنفس ال formation، بنفس l'animation في اي مباراه، مش على مقياس، يعني على مقياس l'adversaire باش يبدل. لا، فوزي البنزرتي مهما كان l'adversaire يلعب بنفس التنظيم الهجومي، بنفس التنظيم الدفاعي، هو بيدو. هذا المعروف على فوزي البنزرتي. معناها رايك انت شخصي ما فماش مستقبل ما بين النادي الافريقي وفوزي البنزرتي؟ هو في كل الاحوال حسب طبيعة ما قاعد يتداول، فوزي البنزرتي que ce soit هز ال coupe هذا ولا ما هزاش، باش يكون هذا اخر مشواره مع النادي الافريقي. ايضا بعض الملاعبيه في النادي الافريقي حان الوقت انهم يغادروا النادي الافريقي، والنادي الافريقي يعول على اولاده الصغار ويلوج على ملاعبيه في مستوى انه يوصلوه لل finale مرة اخرى ان شاء الله العام الجاي. فهمي، كل ظروف كانت موفره النادي الافريقي باش يفوز بالكاس هذايا، خاصة وانه كان رابح 1-0، لكن هزيمة ما كانتش متوقعه، مردود كان باهت للنادي الافريقي طوال المباراه. في رايك اسباب الهزيمة؟ اسباب الهزيمة ترجع نفسانيه بالاساس. برشا ملاعبين مش مصدقين انهم يلعبوا دور نهائي، برشا ملاعبين مش متخيلين في مخاخهم انهم يلعبوا اصلا في النادي الافريقي، مع كامل احتراماتنا لبرشا ملاعبيه. ممكن زاد حتى لوم كبير برشا على الاطار الفني نتاع النادي الافريقي اللي ما حضرش الدور النهائي. فوز بنزرتي يعاود الاخطاء اللي ديما يعمل فيها، coaching غلط، قلة تحضير، قلة تأطير. نتصور ان الادارة نتاع النادي الافريقي ماهيش مقصره، وفرت كل الظروف باش تنجح النهائي هذه، تنجح الرحلة هذه، لكن quand même يعني النادي الافريقي يبقى فريق كبير، يبقى فريق عريق، فريق يلعب النهائيات، ومش مشكلة انه الفريق يخسر اللقب. نتصور الاجيال القادمة نتاع النادي الافريقي تصلح وتعمل ما خير، لكن ديما نقول انه نبقاو على الجيل هذا والمجموعة هذيا. لازم فيها برشا تصفيه، لازم برشا ملاعبيه يغادروا النادي الافريقي ومش قاعدين يعاونوا في النادي الافريقي، ما عطاوش الاضافه. حتى لازم مراجعه حتى على مستوى اختيارات الاطار الفني والعمل بتاع الاطار الفني هذا، فوزي بنزرتي وغيره من مش لازم يتبدل فهم. يلزم مراجعه برشا حسابات، يعني ممكن من ابسط النقاط انك كيفاش تلعب دور نهائي ومتحضر ضربات جزاء، ابسط حاجة شكون ال premier tireur عندك، شكون الثاني، شكون الثالث، يلزمك تراجع حساباتك. هذوما من النقاط لازمها تتراجع. فوزي البنزرتي يعرف روحه شنو هو قادم مع النادي الافريقي، est-ce que باش يلعب للمستقبل، باش يحضر كيفاش يخدم، voilà لازم النقطة كيفاش يخدم تو. ولا اذا كان وصل فوزي البنزرتي، اذا كان وصل الادارة تعرف روحها اذا كان يحب ولا فوزي بنزرتي ولا ما يحبش، واذا كان هو يحب يغادر هذيك حاجة اخرى، واذا كان باش تبدا من توا التعليلات والاسباب انه يحب يغادر النادي الافريقي، نتصور النادي الافريقي اكبر من فوزي بنزرتي، والنادي الافريقي ما عمره ما يقف على فوزي بنزرتي، وبرشا مدربين دربوا النادي الافريقي وهزوا القاب، وبرشا مدربين كبار دربوا الافريقي وما عملوش نتائج، فوزي بنزرتي واحد منهم، كيما يكون ينجح كيما يكون ما ينجحش، الى حد الان ما نجحش فوزي، ولو نوصل للنهائي مش خايبة بال groupe هذا، mais النادي الافريقي كبير وبرشا حاجات à revoir.